غير بحامضه وحده تنخرج يطرو د العصير، وصحي وبارد، الوليدات تيعجبهم. انا عندي الوليدات تيعجبهم هذا العصير بزاف على العصيرات كاملة ديال التشين، وانا هذا تيعجبهم هذا العصير وصحي للوليدات، فيه النعناع تيجي بنين. وان شاء الله وندوزو للطريقة ديالو ان شاء الله نحضروها لكم غير بحامضه وحده بحال هذا الشكل الجامدة. عليكم مشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ غنقدم لكم واحد العصير الحامضه، حامضه جامدة في الفريكو. نقطعوها هكا القشرة ديالها. هاد العصير تيجي زويون بنين، تيبغيوه الدراري الصغار في هاد الصيف، تيجي بارد. جربوه لوليداتكم. تنديرو معاه واحد شوية ديال الاقامة، غير عريشات الاقامة. كاين تيقول لها النعناع، حنا تنقولوا لها الاقامة. تنديروا واحد ليطرو د الماء، ليطرو ديال الماء بارد، تنخويو في المونينيكس. تنصفيوه على هاد الشكل هكا بهاد الشبيكه. هاد العصير بارد تيجي وتيهضم حتى الماكلة مزيان. تنعاودو نرجعوه للمونينيكس. ضيفوا له السكر ولا سنيده اللي عندكم في المنزل ديروه له، اللي متوفر عندكم في الدار تديروه. بعد ما طحنا العصير ديالنا تيجي على هذا الشكل، وراه بارد ومزيان للوليدات، صحي. وما تنساوناش من like و abonner. شكرا لكم المشاهدين، تفاعلوا معنا وصيفطوا لنا شي commentaire.